هذا بعدما تقرر متابعته في وضعية اعتقال، يعني الان راه تودع في السجن. قال لك بعد الجدل الكبير، المحكمة تدين بن نسناس ب5 سنوات سجنا. المتابعة تأسست على الإساءة للدين الإسلامي طبقا للمادة 267 فقرة 5 أو 267 5، اللي كتوصل فيها العقوبة إلى حد 5 سنوات إذا تستعملت الوسائل الإلكترونية. وهذا ما نلاحظه، لأنه السيد استعمل الوسائل الإلكترونية وتابعوه المغاربة بالداخل والخارج واستنكروا هذا الفعل، اللي هو فعل أولا يخرق القانون، وثانيا هو فعل مقزز ومنافي للذوق العام والآداب العامة. ايضا تبع بالماده 601 602 اللي كتتعلق بقتل وبتر حيوان، اللي ايضا هي عقوبه جنحيه او جنحه يعاقب عليها القانون، وتابع ايضا بالماده 425 429 المتعلقة بالتهديد بارتكاب جنايات وجنح، لانه قال في التصريح ديالو في هذاك الفيديو انني غادي الان بعدما التهمت هذا الكلب غادي نخرج للشارع نعض الناس وغادي نعض الامام، وهذه عندها ايحاءات خطيره. غادي نعض الامام، شكون هو الامام؟ الامام ينوب عن صاحب الجلاله وبالتالي عن امير المؤمنين، وبالتالي هذا كلام له تداعيات خطيره. تخيل معايا بنادم كيكون بخير مع راسو، حتى كينوض كيجيبها في راسو. كيفاش؟ الله اعلم. باش تعرفوا بلي السوشيال ميديا راه ديك اللعيبة ديال ذو حدين. راه بنادم لا قعد حتى داير راسو في les vues والفلوس، والله يا خويا طوال الزمان ولا قصار يجيبها في راسو. يا واش الدراري والدريات، اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة تسركيله في انستغرام، شوفوا شنو واقع في الويب المغربي. داكشي علاش ضرب معاك واحد like للفيديو، شي commentaire زوين، ولا كنتي اول مرة كنتي هاد القناة هبط اشترك وفعل الجرس. بلا ما نطول عليكم بزاف، نبداو على بركة الله. غيتا، المهم في الرجل هو السند والاهتمام والحب. عاد الفلوس، ها الاهتمام، ها السند، ها الحنان. المهم في الراجل هو الفلوس. اللي ما عنده فلوس كلامه مسوس وقرا. الفلوس اخويا، الدريه كتشوف في الراجل الفلوس. داكشي ديال الاهتمام والتخربيق هذا خليه للقور. هنايا في المغرب الفلوس. في اوروبا الا بغيتي تشري عطر كتشرح لهم مراحل حياتك، كيعطيوك العطر اللي يناسبك. ويلي! شرحت لهم مراحل حياتي، عطاوني l'essence وبريكه. كيفاش l'essence وبريكه؟ ما فهمتش، جاب الريحة لهادشي ولا ياك ما بغات تضحكنا زعما؟ ها انت اختي، ها انت اختي اللي دير الزبايل دايرين الصندوقه. ها انت اختي الفلوس كي رجعت. تكب عليه من الماء تقريبا. مشى خشا، كيعطيو الفلوس يخشيهم، ومشى دار فيهم الماء، وصو كلهم صدين، ما عرفتش. ها انت اختي، ويلي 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 ويلي. ولكن راه يتغسلوا هادو تقريبا. ويلي. زرقاء رجعت ليمونيه. شوف اختي، شوف شوف اللي دار راسو في الدراري. ولكن هاني يا اختي، راه كيبان لي انا تقريبا زهري غيكون بحال هكا نهار غنفكر نجمع شي حاجة سميتها الفلوس. شيماء، شفتك خديتي بحال السرتله ديالي، خديتها ب 10 ديال المليون. بغيت نعرف عافاك شحال خديتيها. ومن هذا المنبر بغيت نقول لك مبروك عليك الزواج بالصحة والسلامة وطول العمر يا رب العالمين والله. علاش كيقول لك الدريات كيحسدوا بعضياتهم؟ شافت شرات ديك السرتله ولا ما شنو كيقول لها ب 8 المليون، جات هي زادت 2 المليون. طول عمرك. ها هي خديتها ب 10 ديال المليون. وبالتالي لا زعما تكذبوا ولا شي لعيبه. وليتي راجل، شوفي لك شي مرا تزوجي بها. والله خويا ما كرهت، والله خويا ما كرهت نجيب لي شي مرا، نلقى الطبيجين موجود ولقى الحدوش مداير وتدوز لي على ظهري وتشطب وتجفف وتطرف لها البيجامات تاع شي ان وتاع تيك توك شوب، عيد شايرو ما كاين اللي يلبسو، تجي. عارفه بعدا راه المراة بلاصتها في كوزينتها وطاعت الزوج ديالها. واخا لا جيتي باغي تزوج بها دابا راه un peu مستحيل تطبق معاك هادشي. تكسى وتصبط، والكريمات جالسين عيوفا و l'intégrateur جالسين عيوفا، وتجي عاد تكسى وتصبط. وما نكذبش عليك، انا خير عن نقل ونجي البنان ع خامج، مانغو ع خامج، المايه ندخلها، نتهلا فيها، ندورها، ما نخليش عليها، نكسيها خير منكم ونصبطها خير منكم. زعما شي مرا اللي intéressée ولا شي دريه intéressée باغا تتزوج بمرا، ما تلقايش ما احسن من هاد السيده. تبارك الله، سمعتي شنو كتقول؟ راه ولا شي حاجة ولا شي شي حاجة ديالك ولكن الناس كيستعملوها اكثر منك. شي حاجة ديالي والناس تستعملوها اكثر مني، شنو نقول لك؟ تقدر تكون الحبيبة ديالي. كيفاش الحبيبة ديالي؟ المشكلة سولات وقالت لي شي حاجة ديالك وكيستعملوها الناس اكثر منك. باينة تبارك الله هاد الحبيبة عنده متعددة الاختصاصات. نكذب عليك، شو غنحيد الصليب، شو سبحان الله، الصليب حيدو بوحدو. شوف شوف الصليب، قرب عندي، قرب. والله انت كنت باغي نحيدو، قسما بالله انت كنت باغي نحيدو، هو حيد الصليب بوحدو. سبحان الله، حيد راسو، وتقريبا كان باغي يحيدو باش الوشمه تولي حلال ما تبقاش حرام، حيت بان لي من هذا الشيء كامل بان لي غير هذاك الصليب هو اللي حرام. قالت لك الا كنت غادي نحمد الله على وديت راجل كيجيب ليا ما ناكل بالناقص منه، ما عندي ما ندير به، هذاك راه الدل. ياك المسخوطه، ياك فراسك اختي استغفر، ماشي من الوالدين راه حتى من الراجل، فراسك هادي ولا ما فراسكش؟ هادي راه من هادوك اللي صايت لهم البرد في راسهم، هما اللي تيقولوا هاد الهضرة هادي. علاش الا دللتي راجلك وحضرتي معاه الراس وربي يكون راضي عليك، علاش غادي تكوني مدلوله؟ لا حاشا، ماشي دل هذاك، بالعكس غادي تكوني مرضية مع الله ومع راجلك. غير عرفتي الا ما كانتش عندها هاد العقلية هادي وما كانتش كتفكر تبارك الله بهاد الطريقة هادي، رجع الوالدين. انا شخصيا كتبان لي هاد السيدة زوجه صالحه. الا ما كانش داير بحال هكا. قال لك كتجي غير في الرجال خويا محمد. الطيب محمد، كون ما كانش خويا الصغير كنزوجك اختي. زعما انا بقى فيا الحال في بلاصتك، المشكلة عطاها سبرديلتو. الا ما كانش داير بحال هكا. حميده dépannage. الطيب محمد، كون ما كانش خويا الصغير كنزوجك اختي. قال لك العيالات هرب لهم في هاد البلاد. التقنية التي تساعد على التشافي، مرحبا بالجميلات. دابا شناهي كداوي فيها بهاد اللعيبة هادي؟ قال كيصحاب ليا الرجال اللي ترفع عليهم القلم في هاد البلاد، ساعة العيالات تبارك الله قالوا لي ما كتعرفوش. باش تهز bouquet de fleurs بحال هكا في الطوبيس فاس راه ما يمكنش. تقدر تهز مسطرة، تهز موس، ما تهزش بحال هذا في الطوبيس. خويا ماشي فاس، في المغرب كامل، حيت حنا اصلا ماشي ديال هادشي، وزيد عليه خويا حتى هادشي ما كيجيش معانا اصاحبي. ولا هزيتي. وزيد عليه واحد اللعيبة اخرى، نهار غتفكر تهز شي بوكي بحال هكا دير بحساب بلي كاع صحابك وكاع دوك الناس اللي كتعرف غادي تلاقى معاهم، ما كاين ما والو، كاين هادي vérifié زعما. قال لي راسي اجي ديري البيكالا، اجي تشوف معايا شنو وقع. خديت هاد البيكالا وخديت ال casque، وقالوا لي ضروري خاصك الصباط، وخديت جوج قراعي ديال الماء باش ما نموتوش بلا. بلاتي اختي بلاتي، انت كيفاش 2000 اورو و190 ال matériel عندك؟ راه كيبان لي التسبيق في appartement في السكن الاقتصادي. عطش. وخديت الصمته ديال القلب باش نحسبوا. هاد الصنطه بعدا ديال القلب ب 45 اورو تشريك بيكالا في المغرب، وانتي شاريه بيكالا ب2 المليون. دقات القلب ديالنا شحال واصلين، compteur نحسبوا la vitesse، نحسبوا les watts. compteur ب 40000. la tenue، الكويسار اللي من فان ديال ديكاتلون، وتقيسرات، وضروري من هاد السويق اللي غندير عليه فيديو خاص نشرح لكم les détails. خليو لي les commentaires واش تبغيو تعرفوا شنو كاين في هاد le sac. نتوما اخويا خليو لي في commentaire وحسبوا لي هاد السيدة تبارك الله شحال خسرت في هاد ال matériel اللي باغا تخرج دير به الرياضه.